السلام عليكم إخواني أخواتي، كي دايرين لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم في القناة ديالي. تشاركوا معايا في القناة أه باش تكبر العائلة ديالنا، تابونا وديروا جيم وبارطاج. اليوم غادي نهضر لكم على هاد دوسي فوكسيرو. كما كتشوفوا معايا راه فيه البتي موديل الكرو موديل. البتي موديل كيدير 49 درهم، والكبير كيدير 69 درهم. راه الكبير فيه 200 ايميل والصغير فيه 125 ايميل. هاد السيرو هذا راه من مستخلصات طبيعية. يحتوي دوسيفوكس على مكونات طبيعية فعالة، مستخلصة من خلية النحل والزعتر. وهاد المكونات كتساعد على إخراج البلغم المتراكم. كتساعد على إخراج البلغم المتراكم في المجاري الهوائية والتهدئة ديالها في حالة إصابتها بالالتهاب. كما تعمل على تقوية جهاز المناعة، مما يضفي ارتياحا شاملا على الجهاز التنفسي. الإخوان، هذا دوسيفوكس دواعي الاستعمال ديالو هي تراكم البلغم في المجاري التنفسية، واللي مثلا اللي عنده التهاب الحنجرة والسعال والبحة. بالنسبة لكيفية الاستعمال، الكبار كياخدوا ملعقة كبيرة 3 إلى 4 مرات في اليوم. أما بالنسبة للصغار ممكن ياخدوا ملعقة صغيرة 2 إلى 4 مرات في اليوم. إخوان، هاد السيرو هذا راه طبيعي، من مستخلصات طبيعية. واللوغو ديالو ديال فيه لوغو ديال العسل. وبالنسبة للثمن ديالو راه الثمن ديال البتي موديل كيدير 49 درهم، وبالنسبة للكرو موديل كيدير 69 درهم. وكنتمنى منكم ينال الفيديو الاعجاب ديالكم، وما نكونش ثقيله على قلوبكم، وتشاركوا معايا في القناه باش تانا نزيد نحط لكم فيديوهات باش تشجعوني. وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ودمتم في رعاية الله. إلى فيديو قادم، والسلام عليكم.